السلام عليكم متتبعي قناه شيوات صفوان. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم الدجاج في الفران بالبطاطا، وغنوجد معكم كروكيت نتاع البطاطس راه كيجيو مقرمشين وزوينين. دابا ان شاء الله خليكم وغادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للمقادير. كنحتاجو الدجاج ديالنا، كنحتاجو التوابل، تحميره، شويه الكمون، شويه السكنجبير، شويه الملحه، شويه الخرقوم، وهادو التوابل تاع الدجاج. وكنحتاجو لاصوص الجيريان، كنحتاجو واحد شويه تاع زيت، هي زيت المائده عاديه. وكنحتاجو دوائر البطاطس عفوا مقطعات على الشكل هذا. وكنحتاجو واحد الفص نتاع الثوم. على بركه الله نديرو الدجاج ديالنا في الاناء فاش غادي نحركو ندخلو ليه التوابل بالطريقه هذه. كنديرو التوابل ديالنا كيف ما قلت، التحميره، كمون، سكنجبير، توابل تاع الدجاج، الخرقوم، الملحه. كنديرو واحد شويه تاع الزيت، وكنديرو واحد نص كاس نتاع الماء باش ميبقاش تطيب لنا ديك البطاطا تاعنا والدجاج. وهاد الثومه ممكن انكم تحكوها ولا تقطعوها هكا. انا عندي الثومه حيت كنديرها في الكونجيلاتور، يعني راه دغيا كطيب ليا كيف ما كتشوفوا، كتكون عاريه بالفريغ. المهم معليناش نقطعوا الثومه تاعتنا ونديروا لاصوص الجيريان، نكثروها شويه باش يجينا الدجاج ديالنا حار زوين متبل كيف ما كتشوفوا. دابا ان شاء الله غادي ندخل هاد التوابل في الدجاج ونديرو في المول، وندير البطاطا تاعنا نفتحوها من تحت حيت البطاطا كتاخد شويه الوقت في الطياب كيف ما كتشوفوا. غادي نجيبو المول اللي غادي ندخلو فيه، نستفو فيه البطاطا بهذا الشكل هذا. صراحه هذا الطبق راه كيجي زوين وخفيف بالنسبه دابا الصيف، بنادم الماقه ما كيستحملهاش مع الصوت. نديرو هذا الطبق، راه كنتمنى يعجبكم وجربوه، راه كيجي صراحه زوين. من بعد ما استفنا البطاطا بهذا الشكل هذا كنجيبو الدجاج كيف ما شفتوا، راه ما فيهش شي توابل بزاف ولا غير توابل عاديه. وكنستفوا الدجاج ديالنا على ديك البطاطا بهذه الطريقه هذه، وغندخلوه للفران. من بعد ما يطيب غادي نعاود نرجع معكم وان شاء الله غادي نوجد معكم واحد الكروكيت نتاع البطاطا تا هو. هاد لاصوص اللي كتبقى لينا نخلوها على الدجاج ديالنا والبطاطا باش تشرب علينا. كيف ما تشوفوا الطبق ديالنا كملناه، غادي ندخلو الفران نعاود نرجع معكم. دابا ان شاء الله غادي ندوزو من بعد ما دخلت الدجاج للفران يطيب، غادي ندوزو نقاد معكم واحد الكروكيت نتاع البطاطا كيجي زوين. كنحتاجو فيه البطاطا والماء، نديروها فيها شويه الملحه وشويه تاع الزيت، يعني شويه، يعني معلقه صغيره د الزيت والملحه، ونديرو البطاطا تسلق. من بعد ما تسلق غادي نعاود نرجع معكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا انا دابا من بعد ما خلطت البطاطا نزيتها وكنديرها في الجيب الحلواني بهذا الشكل هذا. وغادي نجيب واحد الاناء او بلاطو ونفرش فيه ميكا فيلم اليمونتير، وغادي نبدا نخرج فيه هاد القنينطه هكا وندخلهم للكونجيلاتور حتى يقبطوا في راسهم، ونعاود ثاني نرجع معكم. انا غادي نوريكم الشكل كيف غادي ندير هاد القنينطه باش ندخلهم للثلاجه يشدوا ليا يشدوا راسهم شويه في الثلاجه. بسم الله. غادي نبقاو مستمرين في هذا الشكل كيف شفتوا في الشكل الاول. غادي نبقاو مستمرين هكا حتى نكملوا كميه البطاطا اللي عندنا، وندخلوا كي قلت لكم البلاطو تاعنا للثلاجه تشد لنا البطاطا شويه في راسها، وغادي نعاود نرجع معكم ان شاء الله باش نقليوهم. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الكروكيت نتاعنا بعد ما خرجتهم من لابوش. غادي ندخلهم للكونجيلاتور يشدوا ليا في راسهم شويه، وغادي نعاود نرجع معكم باش ندوزو الطريقه نتاع التقلي ديالهم. البطاطا نتاعنا كيف ما تشوفوا بعد ما دارت لنا في الكونجيلاتور شدات راسها، غادي نبداو نقطعوا
القياس اللي بغينا بهذا الشكل هذا. تنكملوا هاد البطاطا اللي عندنا باش ندوزو نقليوها. ها كتكون شاده فراسها، كتكون هانتوما كيف تشوفوا كتكون جامده. نقطعوها نقادو لها هاد الحواشي ديالها، نقطعوها بهذا الشكل هذا تجي رائعه وغتعجب الوليدات الصغار وحتى الكبار. صراحه الكروكيت ما كاينش اللي ما عارفش الكروكيت. كيف ما قلت لكم بعد ما قطعناها نقادوها بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. كنتمنى الصوره تكون باينه. وغادي نجيبو داك البيض، بياض البيض اللي كاين عندنا كيف ما كتشوفوا. عندنا بياض البيض وعندنا لا شابلور وعندنا الدقيق الفورس. كنجيبو بسم الله كنجيبو ديك البطاطا اللي عندنا بهذه الطريقه هذه قرب الكاميرا. كنجيبو البطاطا كندوزوها في الدقيق الفورس بحال هكا. يعني تنغلفوها بالدقيق الفورس مزيان بهذه الطريقه هذه. ونحطوها جانبا. كنكملوا البطاطا كلها بالدقيق ونعاودو نديرو في البياض البيض ونديرو في لاشابور. المهم خليوكم معايا سمحوا لي طولت غنطول معكم عليكم. المهم خليوكم معايا تنكمل هاد البطاطا بالدقيق بهذه الطريقه ونعاود ندوزوها في لاشابور وفي البيض وفي لاشابور ونقليوها ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا البطاطا هي كملتها في الدقيق الفورس. غادي دابا نجيبو بياض البيض ولا شابلور ونفندوها في بياض البيض ونديروها في لاشابلور باش بما نكملو باش نعاودو ندوزو نقليوها. بسم الله بهذه الطريقه هذه نعاودو ندوزوها في لاشابلور. اللي بغيت نقول لكم انا هاد لاشابلور كنقادوها في الدار صراحه ما كنشريش. المهم نسوسوها شويه من هاد لاشابلور ونستمروا هكا حتى تنكملوا البطاطا ديالتنا ونعاودو نرجعوا باش نقليوها. نخليكم مع الفيديو. تنتمنى هاد البطاطا تعجبكم صراحه كتجي زوينه. نستمروا بهذه الطريقه هذه. ندوزو في البيض بياض البيض ونديرو في لاشابلور ونحطوها في هذه الاثناء. انا غادي ندير مقله تاع الزيت ديالي كتسخن باش غير نكملوهم وندوزو ان شاء الله نقليوهم. المهم غادي نعاود نرجع معكم من بعد ما نكمل هاد البيض. من بعد ما نكمل في البيض ولا شابلور كميه البطاطا اللي عندي غادي نعاود نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا ها هي كميه البطاطا اللي عندي كملتها. دابا ان شاء الله غادي الزيت كتسخن غادي ندوز نقليوها ونعاود نرجع معكم الشكل النهائي. قلت لكم الزيت تكون يعني سخونه. يلا ان شاء الله دابا غادي ندوز نقلي ونعاود نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا من بعد ما لي كروكيت ديالنا تقليناهم في الزيت حاميه ها هما كيجيو على هذا الشكل هذا. كيجيو صراحه زوينين وما شاربينش الزيت. ها هما كنوريك عليهم يعني ما شاربينش الزيت. وهذا بطبيعه الحال الدجاج ديالنا اللي من بعد ما طاب لينا في الفران ها هو كيكون زوين. كتكون مع ديك التغميره ديالته. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. واللي جديد معايا في القناه كنقول ليه مرحبا به
ويدعم الدخول ديالو بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والضغط على اعجاب او لايك وتلقي التعاليق. شكرا والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.